كيفية تعلم اللغة الإسبانية في 3 أشهر في أسرع وقت ممكن، بالتجربة تاعي وبالتجربة تاع بزاف ناس. ديروا les j'aime وبارطاجو باش الجميع يستفاد. ما تخليهاش عندك، ما تكونكش اناني. وإلا طبقت هذه الطريقة هذه انايا نضمن لك في 3 شهور تخرج للشارع تهضر الاسبانية عادي normal. نبداو بسم الله على بركة الله. حلو ودنيك غاية، ولكن شوف الفيديو من الاول للتالي. اللغة الاسبانية هي محادثة، ولا اي لغة هي محادثة. انا نقول لك احفظ السؤال كما هو واحفظ الجواب كما هو. نعطيك مثال: ¿Dónde estás؟ ¿Dónde estás؟ Estoy en el coche. أين أنت؟ ¿Dónde estás؟ Estoy en el coche. راني في اللوطو. عندك 5 كلمات، ماشي جمل، كلمات احفظها في اليوم. احفظها في اليوم. قلنا سؤال وجواب، احفظ السؤال واحفظ الجواب. 5 كلمات في اليوم. والحاجة الثالثة والأهم من ذلك، ألا وهي كي تكون في المحيط تاعك، مثلا في السيارة، ماشي تطلق روحك، حاول تعرف واش هما الأشياء اللي راهم في السيارة المحيطة بك، كيسموهم بالإسبانية. مثلا la llave، la llave del coche، مفاتيح السيارة. El volante، ال volant تاع اللوطو. الصباح كي تنوض، الصباح كي تنوض شو الحاجة اللي تكون في الطابلة؟ Café، café con leche، قهوة بالحليب، la leche الحليب. Croissant، croissants بزاف. في اللغة الإسبانية toujours زيد ال s مع التالي كي يكون الجمع. Café، cucharita مغرف صغيرة، cuchara يعني كي تكون تفطر في الغداء، la comida، cuchara grande، cucharita pequeña صغيرة، cuchara مغرف كبيرة، cucharita صغيرة. Tenedor فرشيطة، فرشات. Toujours اللي يكون في الحول تاعك حاول. Una botella de agua، una botella de agua، قريعة تاع ماء، botella grande، botella pequeña، pequeña. ¿Qué más؟ شيء حاجة واحدة أخرى. في العشاء la cena، la merienda قهوة العشية. Toujours المحيط تاعك، الحاجة اللي تكون حداك حاول تعرف واش هي. مشي تروح تتقهوى وتنوض، لا. شرين تقهوى، قهوة بالحليب، café con leche، راك فهمني؟ هذيك كيسمو ما تعرفش سقسي. Ça y est، de acuerdo؟ متفقين؟ ان شاء الله تكونوا استفدتوا. وإلا ما تعلمت هادشي في 3 اشهر.